السلام عليكم، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم عندي في قناتكم وقناتي مطبخ أمي يحيى وضحى. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير يا ربي. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم تشيز كيك ديال الحامض، وغنشارك معكم من باغيت معمرين بواحد الحشوه اللي هي سهله وزوينه، والكميه اللي هي كثيره بزاف. قبل ما نبدا الفيديو، قبل ما ندوزو للمقادير، بغيت نشكر الناس اللي تضمنوا القناه ديالي، بغيت نشكرهم بزاف، كنقول لهم شكرا من قلبي. الناس اللي دخلوا عندي جداد كنقول لهم شكرا لكم بزاف بزاف، وما نساوش حتى الناس قدام على الراس والعين. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم من الباكيت كما قلت لكم كنعتذر معمر بالكفته، وغنشارك معكم تشيز كيك خصوصا الناس اللي عندهم مع الحامض. تشيز كيك الناس العشاق ديال الحامض، جبت لكم اليوم ان شاء الله تشيز كيك اللي هي زوينه وسهله، والمقادير اللي هما بساطين. ما تمشيو فين، خليكم مع الفيديو، وما تنساوش الى عجبكم الفيديو تخليو لي التعاليق ديالكم، وما تنساوش تبارطاجيو مع الحباب والاصدقاء فضلا منكم وليس امر. يلا نمشيو ونشوفوا طريقه التحضير والمقادير ان شاء الله. بالنسبه للمقادير غادي نبداو هنا بالتشيز كيك. اول حاجه عندي هنا واحد اللتر ديال الحليب، وعندي جوج دانونات ديال الفاني، وعندي هنا 200 غرام ديال البسكوي، اي بسكوي كتفضلوه ديروه. هاد البسكوي غادي نطحنو ان شاء الله. انا ما غاديش نطحنو حتى يولي بحال الدقيق، فقط غادي نهرمشو واحد المعلقه ديال الجبن، وعندي هنا واحد جوج معالق ديال الزبده اللي غادي ندوب. وبالنسبه للحامض عندي عصير ديال جوج حامضات اللي غادي نحتاجو. وبالنسبه لهنا تقدروا ديروا النشا ولا تستعملوا هاد الكريمه اللي كنديروا في ملفاي. انا غادي ندير هاد الكريمه، نتوما ليكم الاختيار، تقدروا ديروا النشا. الا ما عندكمش ديك الكريمه عوضوها بالنشا. غادي نطحن هاد البسكوي، وغادي ندوب جوج معالق كبار ديال الزبده. والمول اللي غادي ندير فيه تشيز كيك هو هذا المول الداير، يكون عندكم بحال هذا ولا اللي كيتحل من تحت حتى هو مزيان. صافي بعد ما طحنت البسكوي ديالي، المهم ماشي طحنته بزاف ولكن غير هرمشتو على هذا الشكل كما كتشوفوا. الا بغيتو تطحنوه مزيان ممكن ليكم. الزبده ديالي هي هذه، بعد ما ذوبتها حتى ولات نوازيت. صافي الحامض ديالي عصرت جوج حامضات، عطاو ليا نص كاس ديال العصير ديال الحامض على هذا الشكل كما كتشوفوا. غادي نخلط كلشي مزيان، نخلط هذيك الزبده مع البسكوي ديالي. من بعد غادي نزيد معاه واحد شويه ديال العسل اختياري، الا ما عندكمش ماشي مشكل. غادي ندير واحد المعلقه ديال العسل، كنعتذر على هذا الشكل. هاد العسل باش يشد ليا التشيز كيك مزيان ملي نديرها في المول ما تفرتتش ليا داك البسكوي. الا ما عندكمش العسل ولا ما بغيتوش ديروه، ممكن تطحنوه مزيان البسكوي وديك الساعه ديروا غير الزبده. صافي درتو في هاد المول، غادي نبدا نورك عليه بحال هكا باش يشد ليا الفورمه ديالو ويشد بلاصتو في داك المول. وغادي ندوزو نشوفوا الكريمه ديالتنا ان شاء الله. بالنسبه لهاد التشيز كيك تجي زوينه بزاف. الناس اللي العشاق الحامض، الناس اللي كيعجبهم الحامض، هاد التشيز كيك انا متاكده بلي غتعجبكم بزاف. صافي هنا غادي ناخذ واحد الكاسرونه، غادي ندير فيها داك الحليب، اطرو ديال الحليب اللي عندي، غادي نحيد فيه فقط الكاس. كنعتذر ما قلتش لكم البيضه في المقادير، عندي بيضه وحده. صافي غادي ندير الحليب ديالي في الكاسرونه، اطرو ديال الحليب غادي نحيد فيه فقط واحد الكاس بالنسبه للكاس باش نخلطو مع الخليط الاخرين. صافي البنات غادي نديه فوق البوطه باش يسخن ليا داك الحليب مزيان، خاصو يغلى الحليب. ومن بعد غادي ناخذ الخليط ديالي نخلطو. هانتوما معايا غادي تشوفوا كلشي. حيدت واحد الكاس
باش نخلط به المايزينا ولا الكريمه. هنا الكسرونه البنات عندي 4 المعالق ديال السنيده، غادي نحتاج 4 المعالق ديال الكريمه مع نص كاس ديال العصير الحامض وكاس ديال الحليب اللي حيدت من لترو وبيضه وحده ومعلقه ديال الجبن. غنخلط كلشي في الكاسرونه كنعتذر. ومن بعد ملي غادي يغلى داك الحليب غادي نجيبو وغادي نبدا نخلط الخليط ديالي شويه بشويه باش داك البيض ما يطيبش ليا ولا الكريمه تولي ليا تجمع ليا الكريمه حتى هي. هانتوما غادي نزيد بيضه وغادي ندير الحليب وانا كنخلط على هذا الشكل. الا جينا ودرنا كلشي فوق البوطه غادي تحبب لينا الكريمه ديالنا. نتمنى البنات تجربوا هاد التشيز كيك، صراحه كتجي زوينه كما قلت لكم. الناس اللي كيبغيو الحامض هذه كتجي زوينه بزاف. صافي البنات دابا غادي نزيد العصير ديال الحامض وغادي نزيد دانون 2 كيسان ديال دانون. بالنسبه لدانون انا استعملت هنا دانون ديال الفاني ولا ديال البنان، لكم الاختيار اللي بغيتو. المهم راه هادشي كيك تجي زوينه البنات، تيقوني جربوها وما غاديش ندموا عليها. انا متاكده غتعجبكم بزاف بزاف. غادي نخلط كلشي في الكاسرونه، من بعد غادي نديرو فوق البوطه. صافي البنات على هذا الشكل. غادي نزيد دابا معلقه ديال الجبن. الا ما عندكمش الجبن ماشي ضروري، تقدروا ديروا 2 قطع ديال الكيري ولا فرماجات هكا، ولكن بالجبن صراحه كيجي واحد المذاق اللي هو بشي شكل. صافي غنخلط غادي نخلط كلشي مزيان، كنعتذر. غادي نخلط كلشي مزيان. من بعد زدت الحامض. غادي نجيب الحليب ديالي بعد ما غلا مزيان فوق البوطه، درتو حتى غلا هو هذا. غادي نحاول نخلطو مع الخليط اللي عندي شويه بشويه. ومن بعد غادي نرجعو الكاسرونه الكبيره حيت الصغيره ما غاديش تهز ليا الخليط كامل، وغادي نرجعو فوق البوطه باش يعقد لينا شويه. ما نخليوش يعقد بزاف، غير شويه. انتم غادي تشوفوا كيفاش خاص الخليط ديالنا يجي. صافي البنات هنا الخليط ديالي هو هذا. بعد ما بقى كيجي على هذا الشكل، كيجي كريمه اللي هي زوينه. صافي غادي نكب كلشي فوق البسكويت ديالي وغادي نحطها في المجمد تقريبا واحد 4 سوايع. كتجي زوينه وبارده، تقدروا تخليوها غير ساعه ولا ساعتين، ولكن ملي كتخليوها بزاف في الفريغو تتشد راسها مزيان. كتجي صراحه زوينه. غادي نحاول نقاد ليها لوجه ديالها هكا بالمعلقه. صافي ومن بعد غادي ندوزو نشوفو لي باغيت ديالنا. بالنسبه للباغيت ديالنا عندي هنا جوج جبابن ديال الفرص كنعتذر، مع جبانيه ديال الفينو. عندي معلقه ديال لاموطارد، معلقه ديال الزيت العود، شويه الهريسه، الخميره، معلقه صغيره ديال السكر سنيده، مع شويه ديال الملحه. بالنسبه للملحه على حسب الذوق، والحليب اللي غادي نعجن به الخليط. غادي نعجن هذا العجين ندلكم مزيان البنات، ومن بعد غادي ندوز نشوفوا الحشوه. بالنسبه للحشوه عندي الجزر اللي حكيت ولا طحنته، وعندي الدجاج، وعندي هنا البصله معربيه. بالنسبه للدجاج البنات رقدته بشويه ديال الزعتر وشويه ديال درته بشويه ديال الزعتر وشويه ديال المايونيز. بالنسبه للعطريه عندي هنا البابريكا، عندي سكنجبير، عندي ابزار، هريسه على حسب الذوق، الملحه، ثوم بودغ، وعندي فرماج حمر. صافي البنات غادي نعجن العجين ديالي. غادي نحتاجو واحد المعلقه ديال الزبده مع المعلقه ديال الزيت باش غادي نشحروا المكونات اللي عندي ولا الحشوه اللي عندي. غادي نعجن العجين ديالي وغادي ندلكو مزيان، نخليو على جهه باش يخمر بين ما نوجدوا الحشوه ديالنا. الحشوه اللي هي سهله، تقدروا تعوضوا الدجاج بالطون الى عندكم. حتى الطون كيجي زوين في هذه الحشوه. انا درت هنا الدجاج حيت موجود عندي، داكشي علاش درته.
صافي هنا خديت بعد ما عجنت العجين ديالي خليته يرتاح، خديت المقله درت فيها معلقه ديال الزبده مع معلقه ديال الزيت، شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار. غادي ندير كلشي فوق البوطه، غنخليه يتشحر مزيان. عاد غادي نزيد الدجاج وغادي نزيد خيزو. بالنسبه للخيزو والدجاج طحنته بالهاشوار، تقدروا تحكوا خيزو. صافي هنا بعد ما تشحرات لينا ديك البصله مزيان، دابا زدت الدجاج اللي فيه الدجاج ولا لادان اللي درت معاه، رقدته بشويه ديال الزعتر، خليته تقريبا واحد ساعه المكانه. صافي البنات هنا بعد ما الحشوه ديالي موجوده، زدت عليها الفرماج واحد المعلقه ديال الجبن. بالنسبه لهنا درت العجين ديالي بعد ما خمر قطعته قطع صغير هكا. صافي خديت شويه ديال الدقيق والمدلاك، بديت كنطلق العجين ديالي هكا على شكل الطول، وكنعطي ليها شويه ديال العرض. صافي بالنسبه لي انا غادي نطلقهم كلهم هكا. عاد غادي نبدا نعمر وحده بوحده، ولكن غادي نعمر معكم واحد الزجاجات ومن بعد غادي نكمل. صافي البنات على هذا الشكل كنطلق العجين ديالي، كيجي صراحه زوين وخفيف هاد الباكيت، حيت مع عجناه بالحليب. تقدروا ديروا البنات في بلاصه الحليب تعجنوه بالماء وديروا 2 معالق ديال نيدو، ولا ديروا كاس ديال ياغورت، كاس ديال دانون بدون السكر. صافي البنات على هذا الشكل غادي نطلق هذا العجين على هذا الشكل البنات بالمدلاك. ضروري خاصنا المدلاك باش نطلقوا به العجين ديالنا. صافي غادي نوري لكم الطريقه باش غادي نعمر الباكيت ديالنا. كناخذوا شويه ديال العماره كنحطوها هكا في الوسط. صافي من بعد كنشدوا العجين من الجناب وكنبداو نلصقوا. هانتوما كنوريكم مزيان باش ما يتحلش لينا داك الباكيت ولا الكميرات الصغار ملي غادي يطيبوا. على هاد الشكل البنات كنديروا كنورك عليهم. هانتوما ضروري خاصنا نورك عليهم مزيان. صافي غادي نبقى هكا تنكمل. بالنسبه للبنات انا غادي ناخذ بيضه مع الصوجه ولا بيضه مع شويه ديال الهريسه، نديرهم في الجبانيه وغادي ندهن بهم مني باكيت ديالي. كنحاول نطلق شويه العجين الى بان ليا شويه باقي شويه غليظ. ما خاصش يجي غليظ البنات، خاص يكون رقيق شويه حيت مازال غادي يخمر، ومازال غادي ملي غادي يخمر البنات غادي يتنفخ العجين. خاص ضروري يكون رقيق شويه. صافي بنفس الطريقه غادي نبقى نكمل الباكيت ديالي على هذا الشكل البنات، ومن بعد غادي نتلاقاو نشوفوا الشكل ديالهم النهائي. هنا البنات راه انا كان نخدم ولدي راه ما شدوش، كان مقابل الكاميرا. صافي البنات على هذا الشكل هانتوما غنبقى تنكمل ونتلاقاو. هنا البنات بعد ما كملت الباكيت ديالي ولا كميرات صغار، صافي ها هما كما كتشوفوا راه خمروا مزيان. خديت الجبانيه درت فيها هريسه ومع مع البيضه وشويه ديال الحليب، وغادي نزيد معاه حتى شويه ديال الصوجه. غادي ندهن به مني باكيت ديالي، ومن بعد غادي ندخلهم للفران اللي شاعل من التحت والفوق باش يطيب لينا وفي نفس الوقت يتحمر. صافي البنات غادي نخليكم نتلاقاو نشوفوا الشكل النهائي ديال لي باكيت ديالنا والتشيز كيك. رجعت معكم اخوتي بعد ما التشيز كيك ديالي بردات. هنا زينتها غير بشويه ديال الحامض، زين كيبقى لكم الاختيار، تقدروا تخليوها غير هكاك. هذا هو الشكل ديالها، صراحه كتجي زوينه ورقيه، كتجي زوينه بزاف وبنينه البنات. والكميرات ديالنا هما هادو كيجيو حتى هما على هذا الشكل، كيجيو زوينين. والكميه اللي هي كثيره بزاف، يعني تقدروا ديروا بهم على 2 مرات. هنا العصير البنات درت العصير ديال الحليب مع لافوكا ومع البنان ومع الفريز، جا صراحه زوين. صافي البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الفيديو ديال اليوم.
نتمنى يعجبكم، وإلا عجبكم كالعاده ما تنساوش الاشتراك في القناه ديالي وديالكم، ما تنساوش تبارطاجيو مع الحباب والاصدقاء فضلا منكم وليس امر. كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف. غادي تشوفوا ان شاء الله. غادي نوري لكم البنات واحد الكغطان اللي صراحه كيجي حتى هو زوين. الا بغيتوني نشاركو معاكم قولوها ليا. الكغطان بالخضار وبالبيضه البنات كيجي حتى هو صراحه شي حاجه اللي هو زوين بزاف. نتمنى يعجبكم الفيديو. كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف، وبصحتكم وراحتكم فطوركم. الى الفيديو الجاي ان شاء الله.